عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم محمد العراقي. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم راح نشوف شلون راح تصور شاشة الهواوي. فقط كل ما عليك هو تدخل على جوجل، هنا مال جوجل، يوتيوب، وهذا انا طلعت هذا اسمه العاب بلاي. طبعا لا برنامج ولا root ولا كل شيء تطلب بدون استثناء. راح اطب على العاب بلاي جوجل، الطب على اول فيديو يطلع لك هنا، تسجيل احداث اللعب. تسجيل احداث اللعب هو هذا مثل ما جاي تشوفون هذا قدامكم. تطبون عليه، راح تطلع لكم شاشة كبيرة مثل هذا الموجود هنا. هذا تسجيل الصوت، تريد يسجل لك صوتك ما تريد. هنا الفيديو، يطلع لك الصورة مالتك وانت تحكي، والحمراء هي نقطة تبدي بها التسجيل. واذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك، وفي امان الله.